أنت بنتي شهاب، بنتي اللي حرموني منها. مش مزبوط. مزبوط، وعايدة اللي عملت فينا هيك. ما كنت عارفة إني حبلة لما هربت، ولما عرفت خفت أرجع. سامية قالت لي إنك بدك تقتلني. أنت بتصدقي إنه بدي أقتلك؟ خفت تقشطني البنت وتزتني بالشارع بعد اللي عملته فيك. شو اللي غير لك رأيك؟ خليكي ترجعي تفكري تردي لي إياها إذا كنتي خايفة تخسريها. العيشة اللي كانت عايشتها ما كان بدي إياها تربى بهالجو بهالتعتير مع رجال ضايع وبيسكر. فضلت إني أخسرها على إني خسرها حالها. كانت بلشت توعى، تشوف، تسأل. فضلت إنك أنت تاخدها مني، بس تعيشها بجو مرتب، تعلمها، تأمن لها مستقبلها. سامية خافت إنك تطلب مني أرجع لما تعرف إنها هي بنتك. هيك أسعد كان معلق فيك كتير، أخدك واختفى. ليش ما قلتي لي؟ كنت أنا فتشت عليهم. خفت أقول لك إني ضيعت لك بنتك وإني تركتها مع رجال بيسكر. خفت تعرف. حرمتيني من بنتي وعطيتيها لرجال غريب يسجلها على اسمه.